الناس اللي بتقول انا ما كنتش الشقه، انا ما عملتش، انا الناس اللي بتقول بيطلع ترند، انا مش محتاج ترند، انا رقم واحد هنا. والناس بتطلع على قفاها ترند، بس مش هطلع حتى على قفاها ترند، مش هجيب سيره حد تاني. احيا يا جماعه التلاجه، السفره، الدبدوب، اوضه البتاع اسمها ايه؟ يا عم الانتريه تعالوا معايا. كل حاجه عشان انا مش محتاج ترند، وبنت ناس تخلي في الافراح على اسم انا شهرت العيله، والعيله دي عاوزه ترند اصلا. اتي التواليت، اتي الغساله والسخان، المطبخ، الميكروويف، البوتاجاز، كل حاجه اهو يا جماعه. شقه مفروشه، اوضه الاطفال اهو، حس الله ونعم الوكيل. الدولاب، العفش اهو يا جماعه، كل حاجه لسه زي ما هي بتاعته اهو وحاجته، التسريحه، الدولاب اهو، اللبس البتاع، السرير اهو، سرير العريس اللي المفروض انا اتجوز. اتش الدولاب يا جماعه، الهدوم اهي، واتش الهدوم، واتش الكسم بتاعتها اللي هم مش خسرانين حاجه، والشنط بتاعتها هي يا جماعه. كل حاجه جبتها، حس الله ونعم الوكيل. ومحدش يفتح معاه الحوار ده تاني، وانا بعد الساعه هقول لكم هيحصل معايا ايه. كل حاجه باللبس، بكل حاجه، وحس الله ونعم الوكيل.